عندك ما تقول. IFM n'est pas assez cool. ولا جونا ياسر مهبول. اطلب 71 19 34 76، انزل واحد وسجل نقدك في service après-vente. الو، عسلامة IFM، بربي علاش ما تكسروناش شوية في ال météo؟ معناتها شبيكم مزروبين؟ شوية دقيقتين في النهار، خليوها درجين، ربع ساعة، عاودوها 5 6 9 مرات في النهار. عملوا لنا يا خويا ساعتين العشية برنامج متاع حالة الطقس في العالم. يسالش يا خويا، خلينا نحبوا نسمعوا الطقس، نحن نحبوا نتمتعوا. وبربي عندي اقتراح، علاش ما تعملوناش برنامج تاريخي على الطقس؟ مثلا نهار اللي عليسة جات صح في ال contrat نتاعها، طقس كيفاش امورو، نهار اللي حنبعل عمل الحرب، طقس وقتها شنية. وبربي ميسالش كثرونا في ال météo، خليونا نتمتعوا هاكا، puisque عيد ميلاد يقرب. هاكا انا عليا الجاتو، انتم عليكم ال cerises. هيا السلام. Merci merci cher auditeur. هاكا مادام l'anniversaire نتاعك قرب، انا باش نعمل cadeau مش normal، حالة الطقس اللي تتعدى كل يوم، كل يوم فما météo على خاطرك بركة. الو، صباح الخير راديو IFM. بربي نحب نقول حاجة لل cerise هذيك نتاعكم، يا اخي شبيها تقول شتاء وسحاب ودنيا مغيمه وشمس اخضر تنقب الراس؟ يقولها ثبت روحها، شنو الحالة هذيا اللي فيها؟ هيا bye bye، نهاركم زين راديو IFM. سامحني بربي يا اخي، ماكش ترى في الدنيا باردة، شمس تنقب، وين هذه عايشه؟ سامحني ما لا en plus ديما نقول لكم انا هذاك حال الطقس والله اعلم، يا اخي انا نعمل فيه الطقس. Répondeur IFM على 71 16 34 76، numéro واحد وانزل واحد وفرغ قلبك.